بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يحيط بحمده حامد ولا توفي قدره بليغ المحامد، سبحانه فلا يعبد حق عبادته عابد، ولو قضى عمره قانتا لله وهو راكع أو ساجد. الحمد لله عظيم الشان واسع السلطان، مدبر الأكوان، في ملكه تسبح الأفلاك وحول عرشه تسبح الأملاك، وإن من شيء إلا يسبح بحمده، لوجهه سبحات الجلال وهو الجميل الذي له كل الجمال. والله لو كان البحر محابر والسماوات السبع والأرضون دفاتر فلن تفي في تدوين فضله ولن تبلغ في بيان عظمته وبديع فعاله. الله كريم الاسم علي الوصف، سبحت له السماوات السبع والأرض ومن فيهن والطير قابضات وصف. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، العارف بالله حقا، المتوكل عليه صدقا، المتذلل له تعبدا ورقا، صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، وسلم تسليما كثيرا. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على نعمة الوصول إلى عرفة. يا رب لك الحمد حمدا كثيرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. كبروا حتى يبلغ تكبيركم عنان السماء، كبروا فإن الله عظيم يستحق الثناء. النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري في صحيحه عن ابن عباس أن هذا اليوم الله عز وجل يباهي الملائكة ويباهي العباد بالملائكة، وأفضل الأعمال هي 10 ذي الحجة، ومنها يوم التروية ويوم عرفة ويوم النحر، حتى الجهاد في سبيل الله. يا رسول الله حتى الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع بشيء. أخوانا، خير ما قلت أو دعا النبي صلى الله عليه وسلم والنبيون من قبله: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أفضل الدعاء يا أخوانا هو يوم عرفة. لم يتبقى سوى سويعات قليلة بإذن الله، 2 ساعتين وربع بإذن الله، 2 ساعتين وتلت عن غروب شمس هذا اليوم العظيم. هؤلاء أتوا شعثا غبرا ملبين لله عز وجل، والله تعب ما بعد تعب عشان نصل إلى هذا المكان وإلى ما يسمى بجبل الرحمة. أخوانا، وساحة عرفة تعبنا فعلا تعب شديد جدا جدا جدا. الحج المبرور ليس له جزاء إلى الجنة، العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. أمامكم جبل الرحمة كما يسمى. أخوانا، هنا تتنزل الرحمات، هنا تتنزل النسائم من الله عز وجل على العباد. كل منهم أتى إلى الله عز وجل يا أخوانا ليس طالبا دنيا. والله لو طالبين دنيا كان كل واحد نام في سريره، كل واحد نام في فراشه، كل واحد نام في مكيفه. درجة الحرارة عالية جدا جدا جدا، الهواء شديد جدا جدا جدا، لدرجة إن الموبايل بيسخن من شدة الحرارة. يا أخوانا، الواحد وشه من الصهد. سبحان الله، ربنا يرحمنا برحمته الواسعة ويغفر لنا حر نار جهنم يا رب العالمين. من هذا المكان ومن هذا الموضع، حتى لا أطيل عليكم، ومع هذه المشاعر الطيبة المباركة، والله كل الناس مبتسمة، كل الناس فرحانة بهذا الموقف العظيم، الموقف الذي وقفه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أخذ يخطب في الصحابة. وهنا نزلت آية ختمت لنا كل ما قبلها من الآيات. يا أخوانا، ربنا عز وجل أتمم علينا نعمه وأكمل لنا الدين هنا في هذا المكان. ارتضى لنا الإسلام دينا، ارتضى لنا الإسلام دينا، فلا بد أن نموت على سنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وعلى قول لا إله إلا الله، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. والله منظر روعة، والله من المشاعر اللي جوه الواحد والإحساس اللي عند الواحد مش قادر يعبر عن المشهد المهيب. والله كل الناس فرحانة برغم شدة الحرارة اللي احنا فيها، برغم الأجواء الساخنة اللي احنا فيها، برغم كل الناس مجهدة من أمس لم يناموا. والله يمكن من الصباح
من امبارح الجمعة الصباح لم يناموا، يعني خرجوا لله عز وجل طائعين ملبين، يعني يريدون رضا الله عز وجل. يا اخوانا لم يأتي أحد إلى هنا إلا لرضا الله عز وجل، ليس لنفاق وليس لرياء، إخلاص ويعني طلب الرحمة من الله عز وجل وعلى سنة الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم وفي السويعات الأخيرة من أعظم أيام الدنيا يوم عرفة يا أخوانا، أسأل الله العظيم وباسمه الأعظم أن يسخر لكم من عباده من يجركم جر إلى هنا، إلى هذه الأماكن الطيبة المباركة، والوقوف هنا على صعيد عرفة والصعود إلى هذا الجبل ما يسمى جبل الرحمة يا أخوانا. هنا جلس النبي صلى الله عليه وسلم ووقف وخطب بالصحابة وقال لهم خذوا عني مناسككم. حجة كانت حجة الوداع للنبي صلى الله عليه وسلم، تم لنا الدين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسخر لكم من عباده من يجركم جر إلى هنا، إلى الأراضي المقدسة العام القادم بإذن الله، إلى منى، إلى مزدلفة، إلى المشعر الحرام، إلى جبل الرحمة أو إلى مشعر عرفة بإذن الله. والنبي صلى الله عليه وسلم وقف وقال وقفت هنا، وعرفة كلها مشهد، وعرفة كلها مشهد يا اخوانا. يعني من وقف وأدرك عرفة ساعة واحدة يا اخوانا في هذا اليوم فقد يعني أكمل يعني الركن الأعظم من الحج يا اخوانا. الحج عرفة. الحمد لله الذي أنعم علينا بهذا الوقوف، الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطان. يا رب لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا لا شبهة فيه يا رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسخر لكم من عباده من يجركم جر إلى هنا، إلى هذا المكان وإلى هذه الساعة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسخر لكم من عباده من يجركم جر إلى هنا، ملبين معتمرين حاجين بإذن الله. هنا تتنزل الرحمات، هنا يباهي الله عز وجل يعني بنا الملائكة. انظروا إلى عبادي أتوا شعثا غبرا يرجون رحمتي، ونحن نرجو رحمة الله عز وجل، ونرجو أن نكون من عتقاء من النار، ونرجو أن نعود كما ولدتنا أمهاتنا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق عاد كيوم ولدته أمه. يا رب نعود كما ولدتنا أمنا بلا ذنوب بلا معاصي يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسخر لكم من عباده من يجركم جر إلى هنا، والوقوف بعرفة، ويعني الصعود على هذا الجبل والدعوات، ويعني ترفع عبرات تسكب لله عز وجل. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلكم من أوفر عباده حظا وتوفيقا وسعادة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يفتح لكم أبواب الخير كلها، وأن يغلق عنكم أبواب الشر كلها، وأن يحييكم حياة سعيدة طيبة مباركة أنتم ومن تحبون. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل لكم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل ذنب مغفرة، ومن كل دين قضاء، ومن كل مرض شفاء. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يرحم ميتكم وأن يدخلهم فساح جناته في هذا اليوم. ادعوا للأموات يا اخوانا اللي ما حضرش عرفة وصايم، يوم جميل جدا جدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. ربنا ما عبدناك حق عبادتك، ربنا ما عصيناك إلا خطأ من أنفسنا، إلا ضعف من أنفسنا، إلا استحكام من الشيطان الرجيم. اللهم أعنا عليه يا رب العالمين، واغفر لنا ذنوبنا. ما عصيناك استخفافا بك يا رب العالمين، ولكن أنت تغفر الذنوب بإذن الله يا أرحم الراحمين برحمتك ومنتك يا رب. اللهم ارحم أموات المسلمين، اللهم نور قبورهم، اللهم اجعلها روضة من رياض الجنة، اللهم ارحمهم رحمة واسعة، اللهم آنس وحشتهم، اللهم آمن روعتهم، اللهم ارحمهم برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، اللهم نقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب. اللهم نور قبورهم إلى يوم القيامة، اللهم ارحمهم رحمة واسعة، اللهم آنس وحشتهم، اللهم آمن روعتهم يا رب العالمين. اللهم اشف أمراض المسلمين، اللهم اشف كل مريض يتألم ولا يعلم بألم إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اشف أمراض المسلمين، اللهم اشف كل مريض يتألم ولا يعلم بألم إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اشف أسقام المسلمين، اللهم اشف أطفال المسلمين، اللهم اشف أمراض الأورام والسرطان والكبد
والضغط والسكر وكل مريض يتألم في هذه اللحظات وهذه الدقائق ولا يعلم بألمه إلا أنت يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وأجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وأجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل كل قضاء قضيته لنا خير يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو إمائك ناصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي يا رب العالمين. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركي وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم يا رب العالمين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا ورحمهما تعطيهما من تشاء وتمنعهما من تشاء، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا أرحم الراحمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا ورحمهما تعطيهما من تشاء وتمنعهما من تشاء، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا يغيب شمس يوم عرفة يا رب إلا وقد غفرت لنا. اللهم لا يغيب شمس عرفة إلا وقد عتقت رقابنا ورقاب آبائنا وكل من له حق علينا من النار يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وكل من له حق علينا يا رب العالمين من النار يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر